هلاو، شلونكم؟ تعالوا اسوي لكم وصفة اندومي. مثل نحتاج اول شغلة اندومي وبصل وخضار حسب تحبونه. انا خليت جزر وفلفل بارد وبيض حسب الرغبة. اول شغلة نخلي زيت، خلي البصل، نخلي البصل يدبل نص تتبيلة، نخلي فوقه الخضار. حسب من دبل البصل هالشكل نخلي فوقه خضار. هاي الخضار مالتنا كذا. وهسه بعد ما دبل الخضار اخليه معجون، وراح نفتح الزيت حتى تروح زفرة المعجون او الريحة القوية مالته. بعد ما حمست المعجون زين اضيف له ماي، هاي شوية ملح. بعد ما صار يفور حل الاندومي. ملح وسيسي مال الاندومي. بين ما الاندومي يستوي اقلب البيض او البيضة. شنو هي العادة السكين؟ ملح مناح. هسه هاي الحركة خيارية، بس أنا حيل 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 أحبها، اللي هي إضافة الخس. بنات طعمها يصير يجنن حرفيا. تستفيدين؟ طف.